السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الشباب. إذا بالنسبة لهاد اللايف هذا غادي نديرو واحد ليكزيرسيس في لو كورون إلكتريك. واحد ليكزيرسيس اللي غنديرو فيه لي زابليكاسيون ديال تقريبا قاع جميع العلاقات اللي شفنا، كذلك غندير واحد بتي ريزيمي هكذا باش تكون عندنا واحد الفكرة جلوبال على الدرس اللي درنا. داكوغ، غنبداو إن شاء الله دابا بواحد الريزيمي اللي هو ديال لو كورون إلكتريك. ريزيمي. أول حاجة الإخوان أول حاجة اللي خصنا نعرفو، داكوغ، أول حاجة اللي خصنا نكونو كنعرفو هي أن عندنا أول حاجة كي. كي هي لا كونتيتي ديليكتريسيتي، هي ان فوا او، داكوغ. ان هو النومبر دي زيليكترون أو بيان هو النومبر هو النومبر ديال لي زيون. وقتاش نهضر على النومبر ديال لي زيليكترون؟ إلا كنت خدام في لي ميتون، ولا كنت كنهضر على النومبر ديال لي زيون، يعني إلا كنت خدام فاش هنايا بالنسبة لي سوليسيون إلكتروليتيك، يعني المحاليل يعني اللي كتوصلنا التيار الكهربائية، يعني كيكون فيها لي زيون. قلنا لي زيون كيكون فيها جوج ديال الأنواع، كيكون عندنا كاتيون وعندنا انيون، داكوغ. واحد الملاحظة، هنا في هاد الحالة بغينا نحسبو كي، اش كنديرو هي ألفا فوا ان فوا او. ألفا هو شنو؟ هو النومبر ديال لي كاتيون، أو بيان يقدر هو النومبر عفوا ديال لي كاتيون. هنا تو سامبلومون ان راه باين، او راه هي لا شارج إليمونتيغ. هاد او لا شارج إليمونتيغ، واضح. إذا بالنسبة هنا فيما يخص كي قلنا هي لا كونتيتي ديليكتريسيتي، صافي. إذا لونيتي ديالها هي الكولوم. يلا دوزيامون اللي خصنا نكونو كنعرفو وهو واحد الدقيقة. دوزيامون خصني نعرف كيفاش نحسب لو كورون إلكتريك. أنا راه مكنشرح ما والو، كنعطي الريزيمي، داكوغ. أنا بوغ calculer le courant électrique théoriquement, on utilise la relation suivante. I égale à Q sur delta T. Q هي la quantité d'électricité, راه ديجا شفناها. اللي بغينا نعوضو Q هي N fois E sur delta T. delta T هي المدة الزمنية، داكوغ. delta T هي لا ديغي، يعني خلال الانتقال ديال ديك لي زيليكترون شحال هما كانوا كينتقلو لنا فواحد باغ اكزومبل فواحد لو فيل مثلا ميتاليك، باغ اكزومبل ديال لو فيغ، واضح. اذا هنا كيكون عندنا الانتقال ديال لي زيليكترون بطبيعة الحال. قلنا ان الانتقال ديال لي زيليكترون كيعطينا لو كورون الكتريك في لو سونس اوبوزي. حيت شنو قلنا شنو هو لو كورون الكتريك؟ الا رجعتو للدرس اللي شرحت، قلنا لو كورون الكتريك سي لو ديبلاسمون دي بورتور دي شارج. قلنا لي بورتور دي شارج هما لي زيليكترون او بيان لي زيون، هادو كيتسماو لي بورتور دي شارج. كي بالكولون delta T toujours per seconde, I غتكون بالأون أمبير، واضح. إذا تروازيامون هو كيفاش نحسب لو كورون إلكتريك براتيكمون، متفقين يعني أنه تجريبيا. on utilise l'ampère mètre. Pour mesurer le courant électrique on utilise l'ampère متر. هاد الأمبير متر هو واحد الوسيلة كتخول لينا أننا نقيسو شنو شدة التيار الكهربائي. إذا الأمبير متر الشباب باش نرسمو ليكم داير على هاد الشكل. إذا كاين عندنا دو تيب دو أمبير متر، مي دابا نخدمو بهذا. عندنا الأمبير متر اللي فيه لي ديفيزيون، واضح. وكاين واحد ملتيمتر يعني ملتي هي متعدد القياسات. كيقيس لينا لو كورون الكتريك، طونسيون الكتريك، لا ريزيستانس اكسيتيرا. هنا تيكون عندنا الكاليبر، واضح. هنا تيكون عندنا الكلاس. اذا باغ اكزومبل خدينا مثلا الكاليبر ديالنا مثلا هو 2 ميلي امبير، واضح. باغ اكزومبل هنا ليكويل عندنا باغ اكزومبل كتشير ل 60، وهنا عندنا النومبر ديال لي ديفيزيون هو 100، داكوغ.
Donc on a la classe x par exemple égale à 3. Donc x égale à 3 la classe. إذا الشباب قلنا هذا كيتسمى دونك هذا هو الكاليبر. واضح؟ هذا كيتسمى كلاس غنبقى نرمزو ليه بإكس. الكاليبر غنبقى نرمز ليه بالسي. وهذا دونك النومبر دي ديفيزيون توتال دونك غنبقى نرمز ليه بإن زيرو. وهذا النومبر دونك لا فالور انديكي باغ ليغويل يعني القيمة المشار إليها من طرف الإبرة دونك غنسميه إن. Donc tout simplement, pour mesurer le courant électrique, on utilise la relation suivante. On prend la valeur indiquée fois le calibre sur nombre de divisions total. Donc N0. Donc là, on a l'application. Donc on a N هو شحال عندنا الشباب؟ N عندنا هو 60 multiplié fois le calibre اللي هو 2 sur 100. Donc I دونك غتخرج لنا هي شحال الشباب؟ دونك 60 في جوج هي 120 صافي. وهنايا يطلع الفوق 100 تولي 10 أس ناقص جوج. دونك تحسبوها بآلة حاسبة وغتخرج لكم. دونك هي 1.2 ملي أمبير. شي واحد يقول لي علاش درت ملي أمبير؟ ديما لينيتي كناخدو ديال اش؟ ديال الكاليبر. داكوغ عندنا الكاليبر بملي أمبير دونك غيكون ملي أمبير. دونك كيما قلنا في الدرس دونك بان هاد لاباراي او بيان خلال لا ميزور دونك كدير واحد النسبه ديال الخطا دونك اللي غنسميوها لانسيرتيتود. دونك هاد لانسيرتيتود شنو هو الشباب؟ دونك عندنا هو الارتداد بالعربيه. واضح؟ يعني كمصطلح هو الارتداد، اي الارتداد كنقصدو به نسبه الخطا. اذا عندنا دو تيب ديال لي زانسيرتيتود. عندنا لانسيرتيتود هو دونك ريلاتيف ou bien نبداو بلانسيرتيتود ابسولي. يعني بالعربية المطلق. يعني لانسيرتيتود ابسولي كنرمزو ليه بدلتا اي. دونك باش كنحسبو واش كنديرو الشباب؟ كناخدو الكلاس كنضربوه في الكاليبر وتنقسمو على ياش؟ على ان. ولكن ماشي ان زيرو بطبيعة الحال. واضح؟ دونك هو الكلاس في الكاليبر على ان زيرو. يلا نديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك اكس كومبيان؟ دونك 3. الكاليبر دونك سي هو شحال؟ هو 2. و ان زيرو هي شحال؟ دونك ان زيرو هي 100. دونك الشباب الا حسبتوها تخرج لكم هي 0.06 ملي امبير. ديما كياخد عاوتاني هاد لانسيرتيتود ابسولي. دونك عندنا هنا الكاليبر تياخد دونك هنا الكاليبر بملي امبير دونك يخرج لنا ملي امبير. دونك نفترضو انه طلب منك الاستاذ عطاني لا فالور اكزاكت. دونك انا لا فالور اكزاكت دونك اللي غنبدا نحسبو بمعنى لاحظ معايا القيمه هادي شناهي؟ هي انه حنا نورمالمون شحال لقينا اي؟ لقينا كتساوي 1.2 ملي امبير. اش كتعني الشباب؟ يعني 1.2 ملي امبير. ملاحظه باش نحول من الملي امبير لامبير اون ملتيبلي فوا 10 على بيسونس موان 3 عفوا باش تولي لنا امبير. كنضرب في 10 اس ناقص 3. دونك اش كتعني هادشي اللي حصلنا عليه دلتا اي؟ ان هاد لا فالور اللي لقيناها الشباب راها انها شنو؟ راها خاطئه بالقيمه 0.06. يعني ان اما داك يعني هاد اي اما راه زايده ب 0.06 او راها ناقصه ب 0.06. دونك انا الا بغينا نعطيو لا فالور اكزاكت اش كندير؟ كناخد هاد لا فالور هادي دونك اي وكندير بلوس او موان دلتا اي. داكوغ؟ دونك لاحظ معايا دونك اش كتعني؟ انت باش نكتب هنايا بغينا نكتبوها دونك عندنا هنايا 1.2 بلوس 0.06 بلوس او موان ياك. وانا كلشي كندير ملي امبير. دونك الوحده اللي خصها تكون عند هنايا دونك هادي عندها بملي امبير وهادي حتى هي عندها بملي امبير. دونك لونيتي اللي خصها تكون هنا هي اللي خصها تكون هنا. اش كتعني هاد الكتابه؟ ان هاد 1.2 راه اما زايده ب 0.06 او راها ناقصه ب 0.06. داكوغ الشباب؟ دونك هادي كتسمى لا فالور اكزاكت. دونك بقى لينا دونك لانسيرتيتود واحد لانسيرتيتود هو لانسيرتيتود دونك هنا عفوا دونك بقى لينا دونك لانسيرتيتود دونك l'incertitude relative.
دونك لانسيرتيتود رولاتيف. دونك شنو هو لانسيرتيتود رولاتيف؟ يعني هو دونك الارتداد النسبي او نسبة الخطأ النسبية، بمعنى شحال يمكن داك لاباري دير ديال نسبة الخطأ، واش 10%، 2%، 3%، يعني هو تيكون عبارة عن نسبة مئوية. دونك ما عندوش هو وحدة، ما عندوش زعما نوتاسيون، يعني ما عندوش سيمبول. دونك اون جينيرال كنديرو هي دلتا اي سور اي ملتيبليي فوا 100. دونك هادي هي لا غولاسيون ديالو. نديرو ابليكاسيون. دونك هنايا نفس لابليكاسيون اللي عندنا، لاحظوا معايا هنايا، نرجعوا للورقة اللي كانت عندنا. إذا هنا شحال كان عندنا اي دلتا اي، شحال خرجنا الشباب؟ ها هو دلتا اي هو 0.06 و اي 1.2 ملي امبير. دونك هنا دونك دلتا اي خرجتنا هي 0.06 ملي امبير، و اي هو 0. دونك او بيان 1.2 ملي امبير. واضح؟ إذا الشباب هنا اش غنديرو؟ إذا نديرو لابليكاسيون ديريكت ديال لا غولاسيون. دونك هي 0.06 على 1.2 ملتيبليي فوا 100. صافي الشباب. إذا هنايا إلا بغينا نحسبو هادي، دونك تعطينا هي 6 على 12. المهم نتوما حسبوها بآلة حاسبة، أنا كنحسب دونك كتبقى لنا هي 1 على 2 فوا 10 على بويسونس 1. دونك هي 0.5 فوا 10 على بويسونس 1. دونك هي 5%. صافي. إذا هنايا دونك أن هاد لاباري هادي كتغلط لنا دونك نسبيا بواحد البروسونتاج ديال 5%، يعني أن لا فالور كوريكت اللي كتعطينا هي شحال؟ هي 95%. إلا سولك على النسبة الصحيحة هي هادي، دونك نسبة الخطأ اللي كدير لينا هي هادي. نتمنى أنكم دونك هذا هو الريزومي ديال الدرس اللي خصكم تكونوا عارفين. دابا غنديرو إن شاء الله أبليكاسيون ديال الدرس. دونك باقي لنا آخر بارتي عفوا. دونك لا لوا دو نوت. دونك لا لوا دو نوت. دونك الشباب اش تيقولنا لا لوا دو نوت؟ تيقولك لا لوا دو نوت لا سوم دي اي اونترون ايغال لا سوم دو اي سورتون. يعني اللي كتدخل هاهي اللي كتدخل، يعني اللي كتدخل دونك واضح، وهادي اللي كتخرج، يعني اللي كتدخل اونترون يعني اللي كيدخلوا لينا واللي تيخرجوا لنا. بمعنى نعطيكم مثال بسيط. باغ اكزومبل عندنا واحد النوع ديال، دونك هنايا باغ اكزومبل عندنا واحد النوع، مفهوم؟ دونك هنا ناخدو مثال بسيط باش نفهمو صافي. دونك راه ديجا شرح الدرس. دونك مثلا عندنا هنا اي 1، هنا اي 2، اي 3، اي 4، اي 5. دونك هانتوما ها هي النود ديال شكون اللي تيدخل هاد النود؟ اي 1 ها هو، اي 2 تا هو تيدخل، و اي 4 تا هو كيدخل، تيساويو اللي كيخرجو. شكون اللي كيخرج؟ اي 3 بلس اي 5. دونك هذا هو لا لوا دو نوت. دونك هادشي خصكم تكونوا عارفين في هاد الدرس. اذا يلاه نبداو على بركة الله التمرين ديالنا. اذا التمرين وهو كالتالي. اذا هنايا عندنا لو كورون électrique. On considère le montage représenté par le schéma. D'accord. Donc عندنا المونتاج ديالنا هو هذا. اذا